طاقة Energy. مفهوم الطاقة ده مهم جدا في علم الفيزياء، والطاقة موجودة في الطبيعة في صور مختلفة زي الطاقة الميكانيكية Mechanical Energy، والطاقة الكهرومغناطيسية Electromagnetic Energy، والطاقة الكيميائية Chemical Energy، والطاقة الحرارية Thermal Energy، والطاقة النووية Nuclear Energy. كتير جدا، والطاقة بصورها المختلفة بتتحول من شكل للآخر، ولكن في النهاية الطاقة الكلية ثابتة. فمثلا الطاقة الكيميائية المخزنة في البطارية بتتحول لطاقة كهربائية، ودي بتتحول بدورها لطاقة حركية. ودراسة تحولات الطاقة مهم جدا لجميع العلوم، وفي الحلقة دي هنركز على الطاقة الميكانيكية، ده لأنها بتعتمد على مفاهيم القوة اللي حطها نيوتن في قوانينه الثلاثة اللي اتكلمنا عنها. الطاقة وعلاقتها بالقوة والشغل ممكن تتلخص زي ما احنا شايفين. الشغل اللي اتكلمنا عليه في الحلقة اللي فاتت بيعتبر حلقة الوصل ما بين القوة اللي اتكلمنا عنها زمان والطاقة اللي هنتكلم عنها النهاردة. الطاقة الميكانيكية نوعين أساسيين: الطاقة الحركية اللي هي الكينيتيك انرجي، ودي زي ما اسمها بيوحي هي الطاقة اللي عند الجسم بفعل حركته، وبتساوي نص في الكتلة في مربع السرعة. ومن خلال شوية تعويضات في معادلات وحسابات لقينا إننا لو جبنا قوة وعملنا بيها الشغل على الجسم، الشغل ده هيساوي الفرق ما بين الطاقة الحركية بتاعة الجسم بعد فعل القوة وقبل فعل القوة. يعني الشغل هيساوي نص في الكتلة في مربع السرعة في الآخر ناقص نص في الكتلة في مربع السرعة في الأول. يعني لقينا إن قيمة الشغل هي الفرق الحادث في الطاقة الحركية. عشان كده وحدات الطاقة هي نفسها وحدات الشغل اللي هي الجول. تاني نوع من الطاقة الميكانيكية هو الطاقة الكامنة Potential Energy. ممكن برضو الطاقة دي تسمى طاقة الوضع، ودي الطاقة اللي بيختزنها الجسم نتيجة العمل اللي بذل عليه لإعطاء وضع خاص بتغيير موضع الجسم في نظام معين. يعني مثلا لو جينا غيرنا وضع الجسم بالنسبة للأرض، وأخدنا الحجر ده ورفعناه من مستوى الأرض وحطيناه في رف عالي، يبقى ساعتها اسمها طاقة وضع الجاذبية Gravitational Potential Energy. وممكن طاقة الوضع دي تكون بسبب تحول شكل جسم مرن. يعني مثلا لو ضغطت على السوستة وغيرت شكلها أبقى اديتها طاقة وضع، أو لو شديت القوس والسهم أبقى حطيت في القوس طاقة وضع، وهنا بيبقى اسمها طاقة الوضع المرونية Elastic Potential Energy. والطاقة الكامنة دي زي ما هو باين من اسمها ما بتظهرش إلا لما يترك الجسم على حريته. يعني فجأة أشيل الرف اللي ماسك الطوبة، أو الرامي فجأة يسيب السهم والقوس اللي هو شده. لو حبينا نتكلم بدقة أكبر عن طاقة وضع الجاذبية هنلاقيها بتساوي الكتلة في عجلة الجاذبية في ارتفاع الجسم. تعالوا بقى نشوف مثل هيوضح لنا تحول طاقة الوضع الجاذبية يعني الطاقة الكامنة إلى طاقة حركية. لما نحط الطماطمية بتاعتنا على ارتفاع مقداره h عن سطح الأرض وثبتناها هناك، هي ساعتها بتمتلك طاقة كامنة نتيجة لارتفاعها. أما طاقتها الحركية فهي معدومة لأنها ساكنة ومش بتتحرك. لكن لما نسيب الطماطم تسقط سقوط حر، بشرط طبعا أننا نهمل مقاومة الهواء، هنلاقي بعض الحاجات. أولا هنلاقي اقتراب الطماطم من سطح الأرض ده بيقلل من ارتفاعها، فبالتالي بيقلل من الطاقة الكامنة بتاعتها. وبالمناسبة النقص في الطاقة الكامنة بيساوي في نفس الوقت الشغل اللي بذلته الجاذبية على الجسم. يعني لما الجاذبية بتبذل شغل على الطماطم بيبقى الطماطم نقصت طاقة كامنة. ونقطة تانية ناخد بالنا منها إن ازدياد سرعة الطماطم أثناء السقوط بيزيد من طاقتها الحركية، لأن طاقة الحركة مرتبطة بالسرعة. وبنلاقي إن في اللحظة اللي الطماطم خلاص على وشك إنها تلمس فيها سطح الأرض، طاقتها الكامنة نتيجة للارتفاع بتكون معدومة، لأن الارتفاع في الوقت ده صفر. ولكن طاقتها الحركية لقينا إنها قيمتها بتساوي الطاقة الكامنة اللي كانت عند الطماطم في الأول قبل السقوط. يعني طاقتها الكامنة اللي كانت عندها في الأول اتحولت لطاقة حركية بعد السقوط، وبالتالي النقص الحادث في الطاقة الكامنة بيساوي بالظبط الزيادة في الطاقة الحركية. وفي لحظة الاصطدام بتاعة الطماطم مع سطح الأرض، طاقتها الكامنة والحركية الاتنين بيكونوا معدومين، وبتتحول طاقتها الحركية اللي كانت عندها في الآخر دي إلى شكل آخر من أشكال الطاقة، وده بيفعص الطماطم وبيؤدي لصوت وحرارة. يعني في المثال بتاعنا
كان لازم طاقة واحدة فيهم تزيد على حساب التانية، أو بمعنى تاني مجموع الطاقتين بيبقى ثابت في الآخر، ومجموعهم ده هو اللي بنسميه الطاقة الميكانيكية، وهو بيساوي الطاقة الكامنة زائد الطاقة الحركية. في الحلقة الجاية إن شاء الله هنتكلم ونعرف أكتر عن الطاقة الميكانيكية والمبدأ العام اللي لمحنا له، اللي هو الطاقة لا تفنى ولا تخلق من عدم، بل تتحول من شكل إلى آخر دون زيادة أو نقصان. استنونا إن شاء الله.